انت وانت اللي باغيين تكملوا قرايتكم في فرنسا، واش تعرفوا ان من غير منصة Études en France غادي تفتح قريبا منصة واحدة اخرى اللي يمكن لك ترشح فيها باش تكمل قرايتك في فرنسا؟ تعتبر Parcoursup بحال نقولوا فرصة ثانيه. Soit que déjà ترشحتي على منصة Études en France وباغي تزيد تضاعف الحظوظ ديالك وباغي تزيد ترشح في des formations وحدين اخرين، هاد المنصة ليك. كذلك الناس اللي peut-être فاتهم الفرصة ديال منصة Études en France، باقي الحلم ديالك باقي يمكن لك تقبط فيه ويمكن لك ترشح على منصة Parcoursup باش تكمل قرايتك في فرنسا. وهذا هو الموضوع ديالنا. شنو هي هاد la plateforme؟ شكون اللي يمكن له يترشح فيها؟ شنو هما les formations اللي مفتوحين فيها؟ كذلك شنو هما اجال الترشيح؟ هاد الاسئلة كلها غنجاوب عليها في هاد la vidéo. بقى معايا حتى الاخر. معكم ال coach ديالكم وداد الغراس. C'est parti les amis. اول حاجة mes amis، خصكم تعرفوا ان منصة Parcoursup هي المنصة الرسمية الخاصة بتوجيه التلاميذ اللي دابا في البكالوريا، ولكن فقط التلاميذ اللي ممدرسين في النظام الفرنسي، وكذلك التلاميذ اللي ممدرسين في انظمة واحدة اخرى ولكن عندهم الجنسية اوروبية، جنسية ديال شي دولة من دول الاتحاد الاوروبي. هاد الناس هادو اللي دابا في الباك وباغيين يكملوا قرايتهم في فرنسا خصهم يدوزوا من هاد المنصة ديال Parcoursup. هنا تيتوضع السؤال، وحنا مغاربة ما حنا عندنا جنسية، ما حنا ممدرسين في النظام الفرنسي، donc اشنو غادي ندخلوا نديروا في هاد المنصة؟ هاد المنصة مفتوحة للمغاربة بحالنا، كذلك الجزائريين التونسيين et cetera. المهم نبقاو حنا مع المغاربة، المغاربة اللي دابا راهما في البكالوريا، donc خاصة فقط بالتلاميذ اللي في البكالوريا، وخاصة بالناس اللي باغيين يترشحوا في واحد les formations محدودين. شنو هما هاد les formations؟ انت اللي دابا في الباك وباغي ترشح باش دير soit BTS، d'accord؟ الا بغيتي une vidéo على ال BTS غتلقاها هنا. كذلك انت اللي دابا في الباك وباغي ترشح وباغي دير des classes prépa en France، غتلقى جميع المعلومات على les classes prépa في هاد la vidéo. كذلك كاينه une troisième formation اللي يمكن لك ترشح فيها، هي ce qu'on appelle le DCG. Alors هاد le DCG حتى هو غادي تلقى جميع المعلومات عليه في هاد la vidéo. Donc je récapitule، شكون اللي يمكن له يترشح عبر هاد المنصة؟ فقط الناس اللي دابا في البكالوريا ولا عندهم البكالوريا وباغيين يترشحوا pour une première année. Première année ديالاش؟ Première année BTS، première année classe prépa ولا première année DCG. تنظن هادشي واضح. Alors دابا mes amis غادي نتكلموا على فترات الترشيح. خصك تعرف ان هاد المنصة déjà فتحات الابواب ديالها، ولكن ما تخلاش، باقي ما بدا الترشيح. فتحات الابواب ديالها في 20 ديسمبر، ولكن تفتحات باش يبدا الترشيح حتى ل 17 في هذا الشهر. Ça veut dire راك باقي عليك الحال. علاش عطاو هاد الفترة ما بين 20 ديسمبر حتى le 17 جونفي؟ باش يعطيو فرصة للتلاميذ انهم يختاروا les formations، يقلبوا على les formations اللي تيصلحوا لهم، يشوفوا les fiches نتاع المؤسسات، تاع المدن، les lycées et cetera et cetera. Donc عندك واحد الفترة تقريبا ديال شهر باش يمكنك تقلب على راسك وتعرف شنو هما les formations اللي غتعزل، باش منين غادي يجي le 17 جونفي غادي تفتح باب الترشيح. وهنا الناس bien sûr غادي يقوموا باختيارات ديالهم وغادي يترشحوا وغيعمروا le dossier وغيديروا الاختيارات ديالهم. وهنا انتبه معايا، عندك حتى le 14 مارس باش دير الاختيارات ديالك، وزايدينك واحد المدة اضافية باش vraiment ت finaliser le dossier ديالك حتى le 3 افريل. وفوقاش يكون الرد ديال المؤسسات؟ الرد المؤسسات تيبدا من le 30 مي. تصور معايا غيجيك الرد قبل ما تاخذ الباك وقبل ما تعرف la moyenne ديالك الباك، لان بزاف اللي تيطرحوا لي هذا السؤال، واش المؤسسات تي exiger و une certaine moyenne في الباك؟ كاين بعض المؤسسات تيقولوا لك حنا قابلينك ولكن خصك تجيب في الباك قدا وقدا، ولكن الاغلبية تيحسموا في le dossier ديالك قبل ما دوز الباك، لانهم تيعتمدوا bien sûr على النقط ديالك اللي في tronc commun و première année bac et bien sûr le régional. OK mes amis، donc les dates نتمنى انهم déjà واضحين. Alors دابا خصني نخلص شي حاجه، ما غيبدا حتى الخلاص حتى تقبل. فاش تقبل وتبغي مثلا توجد الفيزا ديالك، هنا خصك دوز من Campus France. وباش دوز من Campus France، الا كان déjà عندك un dossier عندهم و déjà خلصتي واحد 1900 درهم، صافي، هذيك 1900 درهم اللي déjà خلصتي في Études en France هي اللي غادي تمشي عليك حتى في هذه المنصه. كنتي ما ترشحتيش عبر منصة Études en France، bien sûr خصك ولا بد الا تقبلتي وباغي توجد الفيزا ديالك، غادي دوز من Campus France وغادي تخلص 1900 درهم ل Campus France باش Campus France تعطيك الورقة باش تاخذ le rendez-vous pour préparer ton visa. D'accord؟ نتكلموا على هاد الترشيح، كيفاش انا غادي نترشح، كيفاش غادي نختار la formation، شنو خصني نعمر، شنو هما الاوراق اللي خصني ندير. هاد المنصة هادي وجدت عليها واحد 11 فيديو اللي تنوريكم بال détail ال détail كيفاش تخلق حساب، كيفاش تختار les formations ديالك، وكيفاش دير اي حاجه. وهاد la playlist غتلقاوها هنايا. Alors دابا هاد العام ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا des vidéos اللي ما تطرقتش ليها قبل. Donc بالنسبة للناس كلها، زعما ça serait bien انك ترشح في هاد المنصه، surtout انك ما غادي تخلص حتى شي حاجه. Donc تعمر le dossier ديالك، on ne sait jamais. المهم فاش تكون عندنا شي فرصة ما خصناش نضيعوها. قولي لي في les commentaires شكون اللي عوالي ترشح في هذه المنصه، وانا معكم في هذا المشروع. انا بغيت نكمل قرايتي في فرنسا. OK mes amis، donc معكم ال coach ديالكم وداد الغراس. بقاو على خير، bye bye.